عارف ان في كتير منكم مصدوم من شكل حياتي اللي شافها دلوقتي، او كان متخيل ان انا حياتي غير كده، بس هي دي حياتي. ممكن اكون خبيتها عنكم، خبيتها عن ناس كتير قوي في حياتي، تقريبا عن معظم الناس اللي عرفوني. خبيت ان انا عايش هنا، خبيت اهلي، خبيت حتى ان العربية اللي معايا دي انا شغال عليها عشان اعرف اكل عيش منها. مش عارف ليه اتكسفت من منطقة الشعبية مع انها مكان حلو قوي، في ناس حلوة قوي، في ناس جدعان ورجالة. غباء كنت بسميه تجميل، كنت بسمي الشكل اللي انا بعمله ده في حياتي تجميل، بس الحقيقة هو كدب. كدب. الكدب ده اذاني ووجعني ووجع ناس كتير قوي في حياتي. انا النهارده طالع اكلمكم من قلبي من غير ما افكر خالص، انا عايز اقول ايه. عايز اقول ان الكدب ده خلاني اخسر اكتر واحده انا حبيتها في حياتي. متهيألي انا مش هعرف احب تاني زيها. عايز اقول لها انا اسف، سامحيني، مش لازم نرجع لبعض، بس انت ما تستاهليش ان انا اذيك الاذى ده كله. الوجع اللي انا تسببت فيه ليكي هو ما يجيش حاجه جنب الوجع اللي انا عايش فيه، بس انت برضو مالكيش ذنب، سامحيني. وانا بصراحه شاب عادي، كنت عايز ان انا انجح في الجامعه بتاعتي واتخرج وابني الكارير بتاعي واغير من المستوى الاجتماعي اللي انا عايش فيه، بس في الطريق ده انا كدبت كتير كتير قوي، وكدبت عليكم. وزي ما طلبت انها تسامحني، انا عايزكم انتوا كمان تسامحوني عن الصوره الغلط اللي انا وصلتها لكم. دي مش صورتي، اللي انتوا شايفينه ده واللي شفتوه هي دي حقيقتي. كان اكبر غلط لما قابلت اكتر واحده حبيتها في حياتي انها كدبت عليها. كان المفروض اقول لها الحقيقه من اول يوم، من اول لحظه، لان انا بنيت على غلط. وكنت فاكر ان الكدب ده او اللي كنت بسميه تجميل حاجه هتعيش، بس للاسف هو مفيش كدبه بتعيش. كنت فاكر ان انا بعمل لحياتي فوتوشوب، بس في الاخر الفوتوشوب ده هو مش حقيقه، هو كدب كتير مننا قوي بيعمله كل يوم كل ساعه. ممكن يبقى لايف ستايل عند ناس تانية. ابعدوا عن الكدب ده وحبوا حقيقتكم، حبوا منطقتكم، حبوا اهلكم، حبوا الظروف اللي انتوا فيها. وما تتكسفوش، قولوا، قول انت منين، قول انت لابس ايه، قول حقيقتك، الحياه تبقى احلى. انا مش عارف اتكلم معاكم تاني ولا لا، بس بصراحه ارتحت لما قلت كل الكلام ده. انا غلطت وسامحوني، انا بحبك يا ليلى. Watch it.